راكم الدراري؟ السلام عليكم الدريات، مرحبا بكم، معكم انور في فيديو جديد. في الفيديو تاع اليوم غادي نمشيو لواحد البلاصة ناضيه هي انزكان، نمشيو نتفرجوا في الحفلة تاع بوجلود اللي غتكون في مدينة انزكان. بلا ما نكثر عليكم، ما تنساوش like like، بارطاجيو الفيديو مع الدراري صحابكم، ويلا نمشيو. حنا هنايا في الحفلة غادي نبارطاجي معكم الكبيرة والصغيرة ان شاء الله من المنصة، غير المنصة من مورايا مازال ما بدا السخون ديال المعقول. نتسنى الدري رشيد المازوز باش يجي عندي ونبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله. الله جاوبي. والضيف تاعنا هو رشيد. رشيد أسيدنا، مرحبا بكم. هذاك انوار العز بك. امي في بلاد وانا في بلاد، على الغربة في بلادات الناس. على الغربة في بلادات الناس، كنت في الدار وليت نحاس. والليل كان محال، والليل كان محال. اسع سيري هانيه. رشيد بيخلص علينا. رشيد زيد زيد صبر صبر وليدي، صبر هذا رشيد. ادي خذ راحتك. رشيد خلص اصاحبي. رشيد اش تيقول انا؟ خاص يخلص علينا ضروري. رشيد بيخلص علينا الريبة الدراري. ايه رشيد لا لا بابو بابو اجي يا مرا يصور مسكين. حمزة صعب حمزة. ديكاسي بوجلود، احلى بوجلود. اول بوجلود كاين هنا واحد. ما صيفتينا انت والو. دار ينزكان ديما ينزكان. مازيغ مازيغ مازيغ. بص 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 بص. اوت اوت اوت. الراس شوية صاحبي تقتل الدريه. الله يا كاينه. شد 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 شد. حمزة وليدي سير الله شيري سير. والله ربيع وليدي تغلق لاوي. شيري اسمح لي. هيا كان اعطيني كتاب، هيا كان اعطيني كتاب، ويا فيهم نساء ورجال، ويا على الحرام، ويا الكاري طعام. وش الله يرحم الوليد. مرحبا بكم في إنزكان. إنزكان ايلان. تشيرا ايلان تشيرا. دراركا ايلان. بحال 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 دروكا دروكا. بحال بحال. ويا ويا. سي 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 تو. هنا la fin تاع الفيديو الدراري، ما تنساوش like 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 بارطاجيو فيديو مع الدراري صحابكم. هنا la fin تاع الحفلة اللي كانت في إنزكان، نتلاقاو ان شاء الله في حفلة واحدة اخرى. سكاها وربي. هذه هي اول حفلة واخر حفلة اللي كانت هنا في مدينة إنزكان. ما تنساوش تقولوا لي كي جاتكم في الكومونتيرات، زوينة خايبة. الناس اللي جاو لهنا تبارك الله هنايا كان عامر ديال المعقول. يلاه الناس اللي جمعوا في المنصة وداكشي. بعد شوية غنروح للدار باش نمونطي لكم الفيديو باش نبارطاجي معكم غدا ونهار اثنين بالضبط كاينه حفلة تاع طراس، واش بغيتو نمشيو ليها ولا لا. غالبا ما تشوفوا هذا الفيديو حتى تكون دازت الحفلة تاع طراس. المهم ما عليناش من هادشي، باقي الحفلة تاع طراس، باقي الحفلة تاع الجرف. الجرف باقي فيها يومين، في يومين وحده اخرى، وحده في إميشاش، وحده في الساحة تاع الساعة، وحده في الساحة تاع المصلى اللي كتكون في الجرف. صراحة الله ما عرفتش واش بالضبط هاد المعلومات اللي هما صحاح ولا لا. هادشي اللي سمعت دابا راه حاولت نبارطاجيه معكم. هذا ما كاين في هذا الفيديو. بغيتكم تقولوا لي كي جاتكم الحفلة، كي جاتكم الفيديو، اي لعبه مرحبا بها في الكومونتيرات. كان معكم انور فيدي، ما تنساوش تخلوا like وتهلاو.